السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنخدموا فيه اليوم ميكرو ايكونومي. كما كتعرفوا ميكرو ايكونومي ديال اس 2 اللي كاين بالنسبه للناس ديال ليكونومي جيستيون فيه 4 ديال لي شابيتر. الشابيتر الاولى هي مارشي دو سي بي بي او لا مارشي دو كونكورونس بيري بارفيت. الشابيتر الثانيه هي مارشي دو مونوبول. الشابيتر الثالثه مارشي دو كونكورونس مونوبوليستيك. الشابيتر الرابعه مارشي اوليغوبول. هاد لي مارشي بربعه بهم غنحاول نشوف لي كاركتيرستيك ديالهم ولا لي زيبوتيز ديالهم، ونحاول نخدموا ليكيليبر، كيفاش كنلقاو ليكيليبر في هاد لي مارشي كاملين. دونك نبداو باول شابيتر اللي هي شابيتر ديال المارشي دو كونكورونس بير اي بارفيت. دونك اول حاجه كيتميز بها باش نقدر نعرف هذا واش مارشي دو كونكورونس بيري بارفيت او لا مونوبول او لا مارشي اخر، خصني نشوف لوفر و الدوموند. دونك كنشوف شحال من واحد كيدير لوفر وشحال من واحد كيدير الدوموند. دونك بالنسبه للمارشي دو كونكورونس بيري بارفيت كيكون عندك واحد لو غون نومبر دوفرور، يعني بزاف الناس اللي كدير لوفر اللي كتبيع في داك المارشي، اللي كتعرض المنتوج ديالها في داك المارشي. اما بالنسبه للدوموند حتى هو نفس الحاجه، فكيكونوا عندك واحد لو غون نومبر، واحد بليزيور كونسوماتور هما اللي كيبيعوا، بزاف ديال لي اللي كيشريو تما، يعني بزاف ديال لي كونسوماتور ولا لي زاشتور ولا لي دوموندور هما اللي كيديروا الطلب على داك المنتوج اللي كيعرضوه لي زوفرور. دونك لي زيبوتيز اللي عندي ولا لي كاركتيرستيك ديال هذا المارشي دو كونكورونس بيري بارفيت، اول هيبوتيز هي لاتوميسيتي. شنو كتعني لاتوميسيتي؟ لاتوميسيتي كتعني بان لي زونتربريز اللي عندي في هذا المارشي سون دو بتيت طاي، يعني صغار، يعني دي زونتربريز اللي كيكونوا شنو صغار، ما عندهمش القدره انهم يتحكموا في المارشي. ما حتى اونتربريز صغيره لحقاش مارشي على قدو فيه بزاف ديال لي زونتربريز، وما يمكنش يكونوا بزاف لي زونتربريز الا ما كانوش دي بتيت اونتربريز. دونك لو بري دو مارشي سوغا ديتيرميني بار اون اكسيون كوليكتيف. دونك هذا البري ديال المارشي ما يمكنش تحددو اونتربريز صغيره، دونك هو كيتحدد بشكل مشترك، يعني بالعلاقه اللي كتكون ما بين لي زاشتور و لي فوندور متفقين، يعني بلا كونفرونطاسيون ما بين لوفر او دوموند، متفقين، لوفر جلوبال مع الدوموند جلوبال، وكنشوف امتى غيتحقق لي هذاك ليكيليبر. لا فارياسيون دو لوفر او دو دوموند انديفيديوال، يعني زدتي اولا نقصتي في لوفر ديالك انت بوحدك، اولا زدتي ولا نقصتي في الدوموند ديال كونسوماتور واحد، راه ما غيأثرش في المارشي، لحقاش انت غير شويه من المارشي، متفقين، لحقاش من الاول قلنا بان لي زونتربريز مالهم راهم صغار دو بتيت طاي، دونك واخا يزيدوا في لوفر ديالهم ما غيديروا والو، ما غيضروا في والو، ولا نقصوا في لوفر ديالهم راه ما غيضروا في والو. الا كنتي انت عندك كروسه مثلا، غير اكزومبل بسيط، وسط المارشي كنتي كتبيع 10 كيلو ديال البطاطا وليتي تبيع 11 كيلو، هاد الكيلو اللي زدتي راه ما غيأثرش في المارشي، ما غيزيد والو، ما غينقص من المارشي. دونك لا فارياسيون دو لوفر دو لا دوموند انديفيديويل ne modifie pas de façon sensible l'offre et la demande du marché. لو بري دو مارشي كما قلت لكم راه ما كتحددوش واحد لونتربريز، لا حقاش انت غتمشي تسول، باغي تشري غتمشي تسول وغتشوف اللي داير الثمن طايح. دونك في هذه الحاله البري دو مارشي سو بريزونت كوم اون دوني اكزوجين، كيتفرض علينا شنو اللي كيفرضوا علينا؟ قانون العرض والطلب. دونك ليبوتيز الثانيه هي لوموجينيتي. بوتيز 2 لوموجينيتي شنو كتعني؟ بان لي برودوي ديال هذا المارشي نو سون با ديفيرونسيي، يعني بحال لي برودوي اللي كاين في هذا المارشي ديال كاع لي زونتربريز تما كيكونوا بحال سون ايدونتيك، بحال هذا ما تقدرش تفرق بيناتهم. لا بيبليسيتي هنا في هذه الحاله اي توتالمون ابسونت، انا غندير الاشهار لواحد البرودوي كيشبه لواحد البرودوي كتبيعو لونتربريز، ولا بحال هو نفسو البرودوي اللي كتبيعو لونتربريز الثانيه. انا اونتربريز غندير بيبليسيتي لواحد البرودوي اللي كتبيعو اونتربريز سي. دونك ما كاينش شي سبب علاش غندير الاشهار، لان غنولي غتستافد لونتربريز سي حتى هي. دونك في هذه الحاله لا بيبليسيتي اي توتالمون ابسونت، ما كاينش اختلاف، اوكان ديفيرونس دو كاليتي. دونك ما كاينش ديفيرونس دو كاليتي و دو بريزونطاسيون او لا لومبالاج ولا البريزونطاسيون اللي كتميز البرودوي ديالك على لي زوتر اونتربريز. ندوزو ليبوتيز الثالثه لا فلويديتي. دونك فلويديتي كتعني بان عندك واحد ليبر موفمون ا لانتيريور دو مارشي، عندك واحد الحريه في الحركه وفي الديبلاسمون داخل ديال المارشي. بوسيبيليتي دو موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون، يعني تقدر تبدل في لي فاكتور دو برودكسيون كيما بغيتي، كابيتال ديالك ولا الطرافاي ما كاينش مشكل. زائد هاد الشونجمون اللي تقدر دير شونجمون سباسيال، يعني تبدل في البلاصه، او لا دير شونجمون دو بروفيسيون، يعني تبدل شنو كدير. ندوزو ليبوتيز ديال لانفورماسيون بارفيت. انفورماسيون بارفيت شنو كتعني؟
هي ان كيكونوا عندي جميع المعلومات اللي محتاج على لي برودوي اللي كاينين في هذا المارشي، من البري من الكاليتي من كل شيء. في هذه الحاله الا كانوا عندك كاع لي زانفورماسيون، عندك يعني كاليتي كي غتكون، الثمن شنو كي غيكون، يعني مستحيل يغشك شي واحد في ذاك المارشي. دونك هنا كيولي المارشي شفاف. دونك كندويو على لا ترونسبارونس دو مارشي. هذا المارشي كيكون شنو؟ كيكون شفاف باين، اكسكليزاسيون تريشور. دونك ما كاينش شي اجون اللي غتغشك، لحقاش ما يمكنش تشري بثمن اكثر من ثمن السوق. مستحيل تمشي للسوق وتلقى واحد البرودوي كيتباع ب 4 دراهم وانت تشري ب 10 دراهم، راه غير الا ما سولتيش. متفقين؟ دونك ان بروديكتور نو بو فوندر سون برودوي ا ان بري سوبيريور او بري دو مارشي. ما كاينش شي واحد اللي غيقدر يبيع بري اكثر من البري ديال المارشي. مارشي اوفير. دونك هنايا هذا المارشي، دونك هذا المارشي كيكون شنو؟ مارشي مفتوح، ما فيهش دي زوبستاكل، ما فيهش دي باريير. الا بغيتي تدخل للمارشي دو كونكيرونس بيري بارفيت ما كاينش اللي غيمنعك. دونك ليبر اونتري اي سورتي دي زونتربريز. متفقين؟ في هذا المارشي عندك الحق انك تدخل ولا تخرج من المارشي. ابسونس دي كونترانت اي اوبستاكل بور اونتري او سورتير دي مارشي. دونك بغيتي تدخل ولا بغيتي تخرج، راه ما كاينش شي مشكل، ما كاينش اللي غيمنعك باش تدخل المارشي، ما كاينش اللي غيمنعك الا بغيتي تخرج من المارشي. هادشي متفقين عليه. نفس الفكره لي فيرم نوفيل بوف ليبرمون انتيغري لو مارشي، يعني نفس الفكره كنعاودوا فيها. دونك نجيو ليكيليبر. كاين عندي ليكيليبر دو مارشي. ملي كندوي على ليكيليبر دو مارشي كامل، راه هو لوفر خصو يكون كيساوي الدوموند. لوفر جلوبال ديال المارشي خصو يكون كيساوي الدوموند جلوبال. لوفر جلوبال هو لا سوم ديال لي زوفر انديفيديوال، هو المجموع ديال داكشي اللي كيبيعوا لي زونتربريز. لوفر جلوبال او لوفر دو مارشي هو المجموع ديال داكشي اللي كيبيعوا لي زونتربريز اللي كيديروا ليه لوفر لي زونتربريز اللي كاينين في داك المارشي. و الدوموند جلوبال هو المجموع ديال لي دوموند ديال لي كونسوماتور اللي كاينين في داك المارشي. كنجيو لواحد لونتربريز كناخذوها اونتربريز تيب او لا اونتربريز ريبريزونطاتيف، يعني واحد لي زونتربريز صغار ومقاربين في يعني مقاربين متشابهين، يعني كناخذ وحده كنخدم عليها. كنشوف امتى كيكون عندي ليكيليبر دو لونتربريز ا كور تيرم و ا لون تيرم، لان هذا المارشي محدو اوفيرت. دونك شنو غيوقع على هذا المارشي؟ ا كور تيرم غيكونوا لي زونتربريز قلال، الا كان فيه بروفي طالع شي حاجه عاديه، الناس كتمشي كتانفيستي تما، غتمشي تدخل داك المارشي لحقاش ما كاينش شي واحد غيمنعك. والا تزادوا لي زونتربريز راه شي حاجه عاديه غيتبدل لوفر ديال المارشي، ولا تبدل لوفر ديال المارشي راه غتبدل ليكيليبر كامل. دونك ليكيليبر ا كور تيرم ما غيكونش بحال ليكيليبر ا لون تيرم. متفقين؟ دونك ليكيليبر اليوم ما غيكونش هو ليكيليبر من هنا عام ولا عامين. دونك ضروري كيتزادوا لي زونتربريز في هذا المارشي او كيتبدل ليكيليبر. دونك ليكيليبر ا كور تيرم هو لو كو مارجينال ايتيغال لا روسيت مارجينال. هذه هي اللي كتهمني. نقدر نكمل نلقى بان لا روسيت موين كتساوي حتى هي بي، ولكن هادشي ما كيهمنيش. كتهمني غير جوج حوايج، هو ان لو كو مارجينال ايتيغال لا روسيت مارجينال. كونديسيون الثاني ديكيليبر هو ان لو كو مارجينال بريم خصو يكون كبر من الزيرو، يعني ملي غندير لا ديريفي الكو مارجينال غنلقاها كبر من الزيرو. بالنسبه ليكيليبر دو لونتربريز ا لون تيرم لو كو مويان، دونك كناخذ لو كو مويان هي التكلفه المتوسطه للبرودوي، يعني ا كور تيرم كيكونوا لي زونتربريز قلال، ا لون تيرم حتى غادي كيتزادوا لي زونتربريز والبروفي ديال كينقص، لان كل ما كيتزادوا المنافسين شي حاجه عاديه راه غينقص البروفي، وما حد كينقص البروفي وهو غادي لاش غادي للزيرو. دونك امتى غيوصل للزيرو؟ ملي تكون كتبيع بنفس تكلفه الانتاج. انا كنبيع بالداكشي اللي كلفني البرودوي كيكلفني 10 دراهم كنبيع ب 10 دراهم، دونك البروفي شحال؟ زيرو. متفقين؟ انا غادي ا لون تيرم اللي غيكون فيه بروفي ايتيغال زيرو. في هذه الحاله دونك انا راه كنبيع بالتكلفه المتوسطه بلو كو مويان بالتكلفه ديال الانتاج. لو كو مويان هو البري بالنسبه لي كيساوي البري، ولو كو مويان بريم ايتيغال زيرو. لا ديريفي ديال لو كو مويان كتكون كتساوي زيرو. هذا هو ليكيليبر دو مارشي دو سي بي بي، وليكيليبر ديال لونتربريز لونتربريز ريبريزونطاتيف سي بي بي. بالنسبه لو سود رونطابيليتي، باش نديتيرمين لو سود رونطابيليتي ولا لو سود فيرميتور، هو الحاجه لو سود رونطابيليتي هو كما قلت لكم هو نفسه، يعني نفس لا ميثود باش غتخرج ليكيليبر ا لون تيرم، لحقاش لو سود رونطابيليتي هو واحد البري غتبيع به وما غتربح ما غتخسر. يعني انت فين غتوقف؟ شنو عتبه الربح، ما رابح ما خسر، يعني ديك البلاصه اللي كتفرقك ما بين الربح والخطيه. دونك هنايا لو سودو رونطابيليتي ولو كو مويان ايتيغال لو كو توتال على الكونتيتي. هاد لو كو مويان غنديروا ليه لا ديريفي كتساوي زيرو، غنخرجوا الكونتيتي وغنرجعوا نعوضوا في لو كو مويان وغنلقى شحال كيساوي هاد لو كو مويان. دونك مازال غنخدم دي زيكزيرسيس اخرين ان شاء الله باش نزيدوا نشرحوا هاد الشيء، لان كيبقى هادو دي فورميل مازال ما يعني خصهم دي زيكزيرسيس ان شاء الله غنخدموا لي زيكزيرسيس في دي فيديو اخرين. بالنسبه لو سود فيرميتور هنا كنخدم على، لان التكلفه ديال الانتاج ديال واحد البرودوي او لو كو ديال البرودوي فيه شنو؟ كو فيكس وفيه كو فاريابل. فيه
الحوايج اللي كيكونوا فيكس سواء زدتي في لا برودكسيون ديالك ولا نقصتي في لا برودكسيون ما كيتبدلوش، وفي شي حوايج فاريابل دي فاريابل اللي كيكون الكو فاريابل اللي كيتبدل مع لا كونتيتي، يعني الا صايبت وحده ماشي هي الا صايبت جوج، ولا صايبت ثلاثه ماشي هي الا صايبت 10. دونك كيكونوا دي شارج اللي هما شنو كيتبدلوا مع لا كونتيتي برودويت مع لو نيفو دو برودكسيون. هذا هو لو سود فيرميتور. كنحاول نشوف لو كو فاريابل مويان شحال كيساوي. ندوزو دابا لي موديفيكاسيون اللي ممكن يوقعوا على ليكيليبر دو مارشي. دونك الا كانوا عندي دي موديفيكاسيون في الدوموند، يعني الدوموند نقدر نزيد في الدوموند ولا نقص في الدوموند، يقدر يوقع انه الدوموند دو مارشي يتزاد او لا يقدر الدوموند دو مارشي ينقص. دونك سي لا دوموند اوغمونت الا تزاد شي حاجه عاديه تزاد الدوموند، اش غيوقع؟ طلب على واحد المنتوج تزاد، الثمن راه غيتزاد. دابا ملي كندوي مثلا كتلقى واحد البرودوي ولا عليه الاقبال، الا ولا عليه الاقبال شي حاجه عاديه تزاد عليه الدوموند، دونك غيولي البري تزاد. دونك سي لا دوموند اوغمونت ديبلاسمون ا دغوات، ديبلاسمون ديال اش ديال لا كورب ديال الدوموند ا دغوات، دونك غيديبلاصا ا دغوات اي لو بري اوغمونت، لو بري الثمن غيتزاد. ولكن الا طلب نقص على واحد البرودوي راه الثمن حتى هو غينقص. طلب نقص على واحد البرودوي شي حاجه عاديه الثمن غينقص. سي لا دوموند ديميني ديبلاسمون ا غوش اي لو بري ديميني. دابا نشوفوا لي موديفيكاسيون ديال لوفر. دابا لوفر سي لوفر اوغمونت الا العرض تزاد، لي زونتربريز زادوا في العرض ديالهم، السلعه ولات كثيره في السوق، الا ولات السلعه كثيره في السوق الثمن شي حاجه عاديه غيهبط. دونك سي لوفر اوغمونت ديبلاسمون ديال لا كورب ديال لوفر ا دغوات، ديبلاسمون ا دغوات، ولكن البري ديميني، البري غيهبط ماشي غيتزاد، لحقاش لوفر هو اللي تزاد. دونك العرض ديال لي زونتربريز تزاد شي حاجه عاديه راه البري غيهبط. سي لوفر ديميني دابا الا نقص العرض، يعني ما السلعه اللي ولات معروضه في السوق قلالت نقصات، ديبلاسمون هنا شنو اغوش اي لو بري غيتزاد، لان السلعه ولات قليله في السوق، دونك البري هنا شنو غيوقع ليه؟ غيتزاد. دونك كنكون ساليت الفيديو ديالي ديال مارشي دو كونكيرونس بيري بارفيت، حاولنا نشرحوا فيه شي شويه دي كاركتيريستيك ولي زيبوتيز ديال هذا المارشي. في فيديو اخرين ان شاء الله غنخدموا دي زيكزيرسيس، زائد غنحاول نحط لكم حتى هو مارشي دو مونوبول، اشنو فيه لي زيبوتيز ديالو، لوريجين ديالو، ونشوفوا الكونكيرونس مونوبوليستيك اوليغوبول في دي فيديو جاي ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جاي، والله يوفقكم والله يسهل اموركم.